اخوي انا اشرب من خالد. احنا من تطوعنا. انا اشرب جنوب خالد. بس احنا من تطوعنا مقاتلين، قسما عندنا مكتفين، يعني لا جاي لا على راتب ولا جاي مجاهدين. وجينا تدري شنو نيتنا؟ نسحل الموصل هي واهلها. نعم. بس احنا سيد علي السيستاني احنا شو الله جمهور ان شاء الله. احنا ماكو فرق، بس نختلف بشيء واحد، احنا نتبع مرجعنا. توجه مرجع. سوري ما هي شبكيان بالشمس زينب من شبكيان زين ما عندي قديمات. اخونا العراقي محروم من الجكاره صار له 17 يوم. اي والله الجكاره ب 25000 الباكيت. وهسه احنا نقبناه بالجكاير. هذا عاد الايام الله جابها، الايام الله جابها باكو بس هاي الباكيت. اي والله اذا الله جابها الايام ان شاء الله اذا تواجه ان شاء الله. اذا تواجه ان شاء الله. والله تحكي لك شيء ما تقدر الدنيا صغيرة. طبعا اكيد اكيد. انا شنو والله بصره، حيانيه، تنومه، كل مصدر عايش. ابو علي تعبان نفسيته. ابو علي حلوان تنعاوي العالم. عامر كتيبة الروح. امانة الله امي علويه احكي لك. موفق ان شاء الله ابو علاء، موفق. الله يعطيك العافية بجاه الحسين وينصرك ويحفظك لعويلك. اخونا ابو منو؟ ابو شهم. ابو شهم. هنا عندنا اخ ابو سفيان. ايه ما فرق بين سنة وشيعه. ابو سفيان ماكو ان شاء الله. والله اخوة احنا عشنا سوا امانة الله بالتنومه. ابو زياد بدره بالكوت بصره عمارة ما خليت امانه الله، حيانيه ما خليت. الله يحفظك. كلها امانه الله كلها اجنبية. حتى ابو زياد. ابو زياد وهنا سيد منذر. الحيدري. انا قلت لك صديقي بيت قنفور النجف. ابو فطومه. حيدر نوري. يرجع الرسول الله. علي الجبوري. هي شو ما على زمان. عامر كتيبة الروح. شوف والد محالي حازم ومالك غزاي ورعد. والله انا شي راجل وعلاوي الله يرحمه. لا صدق. ايه انا بدري يا اخوي، انا بدري، انا خوالي بدري. اكثر شيء ذاك فيكم بين سماع الخير. جيب لك بحق امانة الله ماكو فقير ما يقول طحين من قديل لبن وربع. بين والله العظيم روح اسال، روح اسال على الرجل هذا، اسال. اكل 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 هلا. اكل طيب طيب اقعد. وين رايحين؟ يلا يلا قوم شافتكم. اكل عمي سيد خلينا اكل اكل حتى نشوف ربعنا. يلا امشي يلا. راح ترحون؟ اي والله ان شاء الله. الله ومحمد وعلياكم. الله وياكم الله وياكم. يا سيدنا شو تقول للنازحين؟ والله هذا علي سماء الخيرين وجهه مريح شوية. الله يحفظك. اهلا وسهلا. الله محمد علياك. هاي التعامل والله ما ادري علي. تعامل الحشد الشعبي مع النازحين مع اهالي الموصل كانوا مختلط هم والدواعش، اللي انقتل من الدواعش والشرد شرد وطلعوا ذال النازحين، والحمد لله شفتوا الضحك والسوالف بيناتهم. يخسى داعش او الله يخسى او الا تحيي. مساعد امر كتيبة دروع رضوان السراي. وين ما كان يذبل. اي والله عم ابو مالك. ها هذا بالقاع. ابو علي. ابو علي هذا نفسيته تعبت، بس الحمد لله والشكر منتصر. ابو علي على هدف والحمد لله والشكر. الله يوفقك ابو علي. قلت حكي بنات حطيت البرتقالات لين الجيش وخليتونا. وهذا الشفو وينين؟